لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي لاقانا بعد فراقنا قبل موتنا. من نعمة الله سبحانه وتعالى أن نرد علينا بالأمور حتى اجتمعنا اجتماعا آخر في بيت من بيوت الله نقرأ شرع الله سبحانه وتعالى. وبيوت الله لا تختص بالمساجد، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، البيوت كلها لله، إنما وظيفة المساجد لله لأنها إضافة تشريف وتكريم، وإلا فكل بيت هو لله سبحانه وتعالى. فإذا اجتمع أي قوم في أي مكان فإنهم يرجى لهم أن يحصل لهم ما وعد به رسول الله صلى الله عليه وسلم من قوله: من اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم. إن شاء الله تعالى إمادة القرآن سنبدأ إن شاء الله تعالى، ومن خلاله تعلمون أن دراسة كتاب الله تدخل فيها كل العلوم الشرعية، لأن جميع العلوم الشرعية خادمة لكتاب الله عز وجل. فنحن نتدارس كتاب الله، ولو كنا ندرس الفقه وندرس النحو وندرس الأصول، أي فن من الفنون فهو تدارس لكتاب الله عز وجل. إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله بمن عنده. وأعيد وأكرر بأن أفضل ما يقضي به الإنسان عمره ووقته هو تعلم ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا قد لا يتبينه الإنسان إلا بعد وضعه في قبره تبينا حقيقيا. فإذا وضعت في قبرك فستعلم أن الدقائق والأوقات التي قضيتها في تعلم العلم الشرعي وفي عبادة الله سبحانه وتعالى ليست ضائعة، وأن غيرها من الأوقات قد يكون فيه سلامة ولكن قد تكون فيه خطورة أيضا، لكنك لن تندم على وقت قضيته في تعلم الشرع. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وإلا عالم أو متعلم أو معين لهما. الدنيا ملعونة يعني اللعنة في اللغة يعني اللعنة في اللغة هي الطرد والبعد. فجميع ما في الدنيا إذا داومت عليه فإنك تمله وتريد أن تبتعد منه. إذا وضع لك طعام فأكلته اليوم وغدا وشبعت منه تصبح رائحته كريهة عندك. وكذلك الشراب وجميع ما في الدنيا من اللذات والملابس وغيرها لما يعني تدمن عليها تصبح يعني تقلقك ولا ترضى بها. لكن ذكر الله وما ولا، كل ما زدت من ذكر الله كل ما زدت في العبادة فإنك تصبح لها أشوق، وتصبح العبادة عندك أحب مما كانت. وكل ما نقصت منها تزهد فيها، لكن كل ما أكثرت منها فإنها يتعلق قلبك بها. ولهذا العباد كل ما زادوا بالعبادة والعلم كل ما زادوا بالعلم يصبحون لا يملون. الإمام الشافعي كان سيموت، وحسب ما يقال أنه كان يسهر في الليل يقرأ، فكان يأكل من تمر، فلم يركز فأكل من التمر قدرا زائدا على قدر طاقته. لأن المتعلم لما يكون يتأمل في العلم ويقرأه، خاصة إذا كانت عنده ملكة، فإنه تمضي عليه الساعات والساعات ولا يشعر بشيء، لا يشعر بشيء. والله سبحانه من الأمور التي هي دواعي السرور، خاصة في القرآن العظيم إذا فهمه الإنسان، فإنه يشعر بشيء في قلبه، لذة في قلبه لا يستطيع أن يصفها. ليس بشيء في الدنيا يعدلها أبدا، وكل ما زدت هكذا يعطيك الله سبحانه وتعالى. وهنا أنبه على أن العلوم الشرعية لذتها إنما تكون حينما تأتي على كلها. مثلا يمكن الفصل الأول إذا قارنت في العام الأول والعام الثاني أنهم ليسوا على حد سواء، مع أن المواد التي تقرأون في العام الثاني في الصعوبة والسهولة مثل المواد التي قرأتها في العام الأول. لكن هناك شيء يسمى عند العلماء بالملكة. الملكة يعني قدرة على الفهم وقدرة على الاستيعاب، هذه تنمو عندك كل عام بعد عام، وتصبح ما تقرأ أسهل عليك من ذي سابق. فهذه الملكة هي التي يحتاج لها طالب العلم أن تتكون عنده، ونرجو من الله أن تتكون عندنا إن شاء الله تعالى. وهذا العام الدراسي نريد فيه نوع من الجد والتشويق إن شاء الله تعالى. ولا أريد أن أطيل عليكم، ولكن أذكركم مبدئيا بإخلاص النية لله سبحانه وتعالى، وأن لا تملوا، فإن الذي لا يمل فإنه حري بأن ينال ما قصد. لا تملوا. المادة التي عندنا اليوم من الثلاثاء هي مادة الفقه. إن شاء الله تعالى سنبدأ من هذه المادة من باب الحج. كل يوم ثلاثاء. كل يوم ثلاثاء، دائما المواد في التدريس ساكن، يعني كل يوم ثلاثاء عندنا مادة الفقه بعد صلاة المغرب إن شاء الله تعالى. وسنبدأ من حيث انتهينا، فنحن انتهينا عند باب الحج. وأركز على أن الحضور ينبغي أن يكون بعد صلاة العشاء
العشاء بعد صلاة المغرب مباشرة. المغرب الآن يهربون السادسة وربع. فينبغي الإنسان أن يصلي دائما في المساجد القريبة حتى يحضر أول وقت. ونبدأ باب الحج. الحج قرأناه من قبل، لكن قرأناه قراءة سريعة ونريد أن نمر بهذه الأوراق المصورة مرورا سريعا. وعندكم كتاب مقرر عليكم في هذا العام، هو كتاب الرسالة. سنتركه ونستعيد منه كتاب أسهل المسالك. أسهل المسالك في نظم ترغيب المسالك. أسهل المسالك نظم. نعم، كتاب أسهل المسالك. هذا الكتاب كنت دائما أملي عليكم بعضه وأذكره لكم، فسنأخذه إن شاء الله من باب الحج ما بعده، لأنه في التنظيم أسهل المسالك، لأنه في التنظيم دائما أسهل. وشرحه أي نعم، شرحه شرح سراج السالك. هو عنده 4 شروح، عنده 4 شروح الآن تقريبا، واحد منها لم يختلف، والشرح هو سراج السالك الذي تأخذونه، فاستخرجوه موجود في الإنترنت. سراج السالك، سراج السالك عثمان بن حسنين بري الجعلي المالكي. عثمان صاحب اسمه عثمان بن حسنين سوداني. فإذا هذا الكتاب سجلوا عندكم، لابد الحصة القادمة إن شاء الله يكون موجود عندكم. الحصة القادمة يكون موجود، وخاصة من باب الحج. هو كتاب جاء في كل الفقه، لكنكم سنأخذه من باب الحج فيما بعده. أسهل المسالك بشرح سراج السالك. الآن سنقرأ عليكم هذه الخلاصة، هي خلاصة بسيطة جدا في الحج من هذه الورقات. أعطيت الطالبات كل أحدكم يأخذ تجاوز النقطة، تجاوز النقطة. سراج السالك المؤلف واحد ما لا يختلط عليه، ستجد عثمان بن حسين بن خذ الأوراق عندكم. يقول الله تعالى: إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا. بكة ومكة كلاهما لغة. الباء والميم سنقرأ إن شاء الله علوم القرآن مخارج الحروف أن الباء والميم متقاربة جدا من حروف الشفتين، فتقرأ بكة وتقرأ مكة. الذي ببكة مباركا هو أول بيت وضع. قال علي بن أبي طالب: أول بيت وضع للعبادة. وثاني بيت للعبادة وضع ما هو؟ المسجد الأقصى. كم كان بينهما؟ 40 عاما كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا أول بيت وضع للناس الذي ببكة، والله تعالى قال مباركا، وإن كان المسجد الحرام المسجد الأقصى قال باركنا حوله، فهذا كذلك نفسه مبارك وهدى للعالمين، فيه هداية وخير، فيه آيات بينات. من هذه الآيات البينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. حتى هذا الأمر سبحان الله موجود في الجاهلية، يجد الرجل قاتل أبيه في الحرم فلا يقتله، فعندهم لا يقتل في الحرم أبدا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. أنتم قرأتم في النحو شيء يسمى بالبدل. زيد أخوك، أنت جاء زيد أخوك، أخوك هاي البدل ماذا؟ زيد. ولله على الناس حج البيت. الناس لفظ عام يشمل كل الفقير والغني والقادر والعاجز. لو كان هذا الوقت هنا صار كل واحد يجب عليه الحج. لا، ولله على الناس حج البيت أبدل منها من استطاع إليه سبيلا. هذا هنا بدل. وكل ما زدتم إن شاء الله في العلوم اللغة وغيرها تجدون ازدادوا فهما للقرآن، فهم صحيح، الفهم الصحيح يعني المبني على قواعد. حج البيت ولله على الناس أبدل منها قوله من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. فالحج يجب على كل مستطيع، والاستطاعة سنذكرها إن شاء الله عندكم في المتن. الحج هو التعبد لله عز وجل بقصد مكة في وقت محدد لأداء مناسك الحج. هذا هو تعريفه. الحج هو التعبد لله عز وجل بقصد مكة في وقت محدد لأداء مناسك الحج. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر فضل الحج. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: الإيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. فالحج بعدما تؤدي الصلوات وتصوم وتزكي أفضل عمل تقوم به أنك تكمل الأركان، تكمل البناء بتاعك، تأتي بالأركان. وعن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله
نرى الجهاد أفضل الأعمال أفلا نجاهد؟ وهذا هنا يدلنا على علو همة الصحابيات الجليلات رضي الله عنهم. كل واحد تحب زاحم الرجال، النبي صلى الله عليه وسلم ديما يذكر فضل الجهاد، فسمعت هي هذا الفضل وهي تروي أحاديثه فقالت نحب نمشي نجاهد، فهل علي جهاد؟ قال لا لا، المرأة ليس عليها جهاد. فالمرأة ليس لا تتكلم شرعا لا بالجهاد، بل العكس. إذا كان المجاهد الجيش إذا كان عدم الأمن شرعا يحرم على الرجل أن يخرج من امرأته. وهذه النقطة خاصة في زمان مع الأسف، نقطة خاصة في تونس هنا حدثت في صفاقس أن فتيات المخطوبات يهربوا لمشان سوريا. مانيش عارف هذه المعصية أكبر معصية واحدة تخرج. ولهذا إذا قرأت سنقرأ في السيرة إن شاء الله أن هناك الغزوات وهناك السرايا. السرايا عبارة عن أشبه ما يقال بسرية صغيرة أو عصابة صغيرة تخرج للحدود وللاستطلاع وترجع. في أيام النبي صلى الله عليه وسلم لم تخرج امرأة بسرية. دائما السرايا يخرج فيها الرجال لأن جماعة سريعة يمكن أن تغار، يمكن أن تأخذ أخبار، يمكن أن ترجع. لكن جيش ثقيل فيه النبي صلى الله عليه وسلم ولا يمكن أن ينهزم لا تخرج فيه النساء. فالمرأة لا تخرج إلا بجيش آمن لا يخاف عليها منه. أما بالسرايا لا. فالعائشة هنا رضي الله عنها ماذا قالت النبي صلى الله عليه وسلم؟ رضي الله قالت يا رسول الله نرى الجهاد أفضل العمل أبدا مجاهد. قال لا، لكن أفضل الجهاد حج مبرور. فجهاد المرأة هو حج مبرور، هذا هو جهاد المرأة. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال سمعت الحديث البخاري سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حج فلم يرفث. الرفث هو الجماع وما نحوه، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فلم يرفث ولم يفسق يعني يفعل معصيه رجع كيوم ولدته امه، يعني تمحى جميع خطاياه، وهذه اكبر نعمه. رجع كيوم. والعلماء كيف تعرف انك رجعت كيوم ولدتك امك؟ العلماء يذكرون الحج المبرور، يقولون الحج والنبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر ذكر أن الحجاج قسموا إلى قسمين. قال بأن هناك حاج يخرج فإذا وضع رجله في الغرس، غرس يعني وضع رجله على قارب الجبل ليركب ونادى لبيك اللهم لبيك، ناداه منادي من السماء حجك مبرور. ولكن هذا القسم الأول ذكر قبله، قال إذا كان الزاد حلالا والراحلة حلال ووضع رجله في الغرس ونادى لبيك اللهم لبيك، ناداه منادي من السماء لبيك وسعديك حجك مبرور وسعيك مشكور وذنبك مغفور ويقبل منه حجه. فإذا كان الزاد حراما والراحلة حرام، مسكين قاطبية بالربا وماشي بالربا والفندق بكري بالربا، قال لبيك اللهم لبيك في الطائرة وضمينه، ناداه منادي من السماء لا لبيك ولا سعديك حجك غير مبرور وسعيك غير مشكور وذنبك غير مغفور ويرد عليه حجه. ولهذا عبد الله بن عمر يقال بأنه مر به حج كبير، كثير من الناس خارجين للحج، فقال رجل ما أكثر الحجاج؟ فقال قل ما أكثر الركب وقليل هم الحجاج المبرورون. قل ما أكثر الركب وقليل هم الحجاج المبرورون. فالنبي صلى الله عليه وسلم دائما ينبه يقول حج مبرور حج. هناك علامات الحج المبرور العلماء ذكروها. العلامة الأولى أن يحج الإنسان بمال حلال، النقطة الأولى يكون مال حلال. أول علامة علامة الحج المبرور أن يكون مال حلال. اثنين أن يوفق في أثناء حجه لاتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. أن يوفق في أثناء حجه لاتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. كيف يتبعها؟ يتعلم الأحكام، خذوا عني مناسككم، فيتبع في أثناء حجه وعمرته الأحكام الشرعية. كثير من الناس جاهل أصلا هذا الحج، يمشي يترك أركان ويترك واجبات ويخلط أشياء ويرجع مسكين. فلا بد هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة وهذه علامة ثالثة أن يتغير حاله بعد حجه عن حاله قبل الحج. يتغير حاله بعد الحج عن حاله قبل الحج. يتغير حاله بعد الحج عن حاله قبل الحج. إذا كان مثلا عنده معاصي يرتكبها قبل الحج، عنده أمور مدمن عليها لا ترضي الله، يلقى نفسه ليست مطمئنة للحرام بعد ذلك، ويجد نفسه مطمئنا على الطاعة. فهذا دليل على أنه صار من الجنة، لأن الإنسان الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. الجنة مستحيل يكونوا عندهم معصية لا يغيرونها. فالإدمان على المعاصي ليس من علامات المؤمنين. المؤمن ليس معصوما، لكن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يعني إخوان الشياطين يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون، يعني يبدأ كل يوم يقع في المعصية، كل يوم يقع في المعصية وهو لا يلتفت ولا يتوب إلى الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العمرة هي العمرة كفارة لما بينهما.
والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. نسأل الله أن ييسر لنا حجا مبرورا. هناك مسألة مهمة، الحاج لما يخرج ويصل لمكان الميقات سنتكلم عليه إن شاء الله، سوف يحرم بواحد من ثلاث أشياء. هناك إنسان عنده 3 أنواع من النيات ينوي واحد منها، إما ينوي الإفراد أو التمتع أو القران. هذا القاصد الحرم يحرم بواحد من 3 أنساب. النوع الأول يسمى بالإفراد، وصفته أن تحرم بالحج مفردا، وهذا لا دم فيه. يعني لما تخرج بالطائرة تصل مكان لميقاتها في مسجد مكة أو تصل المدينة وتمشي حتى الحليفة وتحرم منها، تنوي الحج فقط لا شيء آخر. هذا يسمى مفرد، يعني أفردت الحج وليس عليك دم، لا يلزمك هدي في سبب إحرامك هذا. النوع الآخر يسمى بالقران، وصفته أن تحرم بالحج والعمرة معا، أو يحرم بالعمرة ثم يردف الحج بها، وهذا النوع يلزم فيه دم. هنا دم جيدا للفاظ. تحرم بالحج أولا والعمرة مع بعض. الحج والعمرة مع بعض. هذا هو. تحرم بالحج والعمرة، هذا يسمى قارن. أو تحرم بالعمرة وقبل أن تكمل الطواف العمرة، قبل إكمال طواف العمرة تنوي الحج، ترتب الحج على العمرة. وهنا انتبهوا النقطة، انتبهوا لها جيدا لأن فيها خلاف. الإمام مالك رحمه الله يرى أنه لا تردف العمرة على الحج، لا تردف العمرة على الحج، لكن العكس صحيح، يردف الحج على العمرة. والحنابلة عندهم أنه يجوز إرداف العمرة على الحج. فهمت؟ ولماذا اليوم؟ لماذا هذا الخلاف أصلا في حج النبي صلى الله عليه وسلم سنتي عليه؟ خلاف أصلا الحج، هل الحج المفرد أم الحج قارن أم الحج المتمتع؟ هذا خلاف كبير من زمن الصحابة رضي الله عنهم. الشيخ يبدأ قريب الوقت بعد كتابة المسائل مثلا بتاع نهارية مثلا بين الحج والعمرة يولي القران موجود، أما يبدأ بعيد من ياسر مثلا عند 10 أيام. لا سامحني، هو خلينا من الوقت. المهم أنه مبدئيا يمكن يحرم بالحج، يمكن يحرم بالعمرة، يمكن يحرم بهما معا. نعم. هذا مسألة. أما قضية مضايقة الوقت وغيرها سنتكلم عليها إن شاء الله. إذن مالك يرى، ولهذا أنا نبهت هنا قال ويحرم بالعمرة ثم يردف الحج بها. فهمت؟ والحنابلة عندهم يجوز العكس. خليل المختصر يقول ولغى عمرة عليه كالثاني في حجتين أو عمرتين. ولغى عمرة عليه يعني بطلت العمرة إذا أردفتها بالحج. إذا أردفت العمرة بالحج فإنها تبطل، لا يصح إردافها. عند مالك. والحنابلة عندهم يجوز الإرداف العمرة على الحج ثم يردف الحج بها، وهذا النوع يلزم فيه دم اتفاق العلماء. إذا أحرمت الحج والعمرة مع بعض لازم تنحر هدي نعم أو بقرة أو شاة معز أو ضأن. وإذا حج كل القران ثم اعتمر بعد. لا سنتكلم عليه. يعني القران كله في دم جميع صوره. الحالة الثالثة التمتع وصفته أن يحرم بالعمرة في أشهر الحج ويكملها ثم يحرم بالحج بعد إكمال العمرة، وهذا النوع يلزم فيه دم أيضا. الله تعالى ما قال في القرآن، قال فمن تمتع بالعمرة إلى الحج يعني أتيت بالعمرة تمتع بالعمرة يعني أتيت بالعمرة ثم أتيت بعد ذلك بالحج. وهذا في أشهر الحج. أشهر الحج هي شوال وذو القعدة وذو الحجة. يعني أنا كنت بعد رمضان أتيت بالعمرة وكملت بعد ذلك أتيت بالحج فأنت تسمى ماذا؟ متمتع. تسمى يعني كملت عمرتك وبعد يجب الحج تسمى متمتع. وهذا يلزم فيه دم. ومن أحرم بواحد من هذه الأنساك بإحرامه صحيح، هذا بإجماع المسلمين، سواء أحرمت بالحج وأحرمت بالعمرة. أحد المترجمين عطية تلميذ الشيخ محمد بن الشنقيطي والذي ترجم له في أضواء البيان، ذكر أن محمد بن الشنقيطي رحمه الله كان في أيامه في السعودية أحرم مفردا، جاء من المدينة وأحرم مفردا، وكان في المدينة يفسر كتاب الله عز وجل المسجد النبوي، وكان يقول لا أرى أن هناك عمل أفضل من أن تكون في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم تمثل الناس كتاب الله عز وجل. فجاء مفردا فالتقي بالمفتي. مفتي هذا الوقت كان ابن باز، مصور ابن باز رحمه الله جميعا، وأعلنه للناس. كل ما لقي شخص يقول أنا أحرمت مفردا.
فالتقى نادى المفتي قال ليش تحرموا؟ أريدهم يقدموا الإحرام بالتمتع أو بالقراءة كما سنذكر إن شاء الله تعالى. نعم. قال أنا وجدت هنا من يفتي الناس. قال أنتم في السعودية تأتيكم الناس من كل الآفاق من المغارب وغيره ويأتيكم كثير من المالكيين. ووجدت هناك في طلبة العلم من إذا وجد شخص محرم مفرد يقول له تحلل من إحرامك واحرم بالتمتع. فأردت أن أظهر للناس أن هذا جائز بإجماع المسلمين ولا ينهى أحد عنه. قال أليس هو الأفضل أنك تحرم متمتع كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ يرون أن النبي صلى الله عليه وسلم حرم المتمتع والمسألة خلاف كبير من الصحابة ليس مسألة فيها تقليد فقط. قال لولا ولا نشبه قال في الأفضلية لكل قول كل قوم رجحوا يعني أحد الإحرامات والترجيح مسألة واسعة، لكن كونك تحجر على الناس في أمر واسع هذا هو غير مقبول. وكان مصيبا رحمه الله تعالى يعني إشكالية في المسائل الشرعية إذا كان فيها خلاف خلي الناس عندهم خلاف. هذه مسائل الخلاف مبنية على النتيجة لا يمكن أن تجبر الناس على قول واحد خاصة هذه المسائل التي فيها ترجيح وإن كانت موجودة في ذلك الوقت وما زالت حتى الآن توجد كثير من البلدان وهي تعصب ذميم. هناك انتبهوا آخر أول السطر ومن أحرام بواحد لا ينساك بإحرامه. لماذا إحرام صحيح؟ عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من أراد منكم أن يهل بحج وعمرة فليفعل. يهل بحج وعمرة عليه السلام على قران يهل بحج وعمرة قران. ومن أراد أن يهل بحج فليهل يهل بحج عليه السلام على إبراهيم. ومن أراد أن يهل بعمرة فليهل هذا يسمى ماذا؟ تمتع لأن إذا هل بالعمرة يكمله وبعدين يحل بحج. قالت عائشة أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج وأهل به الناس معه وأهل به رواه خطأ أهل به ناس ما يشمل الناس لما الأصل ولا لا؟ الأصل في ناس وأهل به ناس معه. ايش الناس؟ ناس يعني الناس يجات يعني كل الناس تشمل إذا لا صح ولا؟ وأهل به ناس معه وأهل ناس بالعمرة والحج. هؤلاء يسمون ماذا؟ وأهل ناس بالعمرة والحج يسمون ماذا؟ لا قاري. وأهل بالعمرة والحج يسمى قاري. وأهل ناس بعمرته كنت في من أهل بالعمرة هذا يسمى تمتع. هي أول ما ذكرت رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج هذا يسمى مفرد. وأهل به ناس معه وأهل ناس بالعمرة والحج. هذا الحديث أخرجه مالك الموطأ وموجود في صحيح مسلم. ورأى أن النبي صلى الله عليه وسلم أهل مفردا والصحابة اختلفوا فيه. وكذلك كان عمر رضي الله عنه يرى أنه أهل مفردا وكان عثمان رضي الله عنه يرى الإفراد وينهى الناس عن التمتع. ولكن روي عن علي بن ابي طالب ان النبي صلى الله عليه وسلم حج متمتعا وروي عن عبد الله بن عباس ولهذا خلاف من ايام الصحابه رضي الله عنهم في النقطه. ولكن حديث عائشه هذا صريح في ان النبي صلى الله عليه وسلم اهل بحج والمساله فيها خلاف كبير وهي تدور على شيء واحد يسمى الافضليه فقط. شيخنا السيدة عائشة هي ممكن أصح لأنها أقرب من النبي صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن عباس يعني في الوقت هو صغير جدا وإن كان الصحابة رضي الله عنهم العدالة ليست هي قضية الكلام ولا شيء لكن يبقى الترجيح كل إنسان يرجح ما يراه. وأفضل الأمساك الثلاثة عند مالك والشافعي أفضلها الإفراد ثم القران ثم التمتع. الإفراد ومن أدلة مالك هذا الحديث ومن أدلة أن الإفراد لا دم فيه وما لا دم فيه أو لا مما فيه دم. لكن كيف إذا كان شخص جاي مثلا من تونس أو من موريتانيا أو من بلد آخر ويريد أن يأتي بالحج والعمرة يأتي بالحج وبعدين يجي بالعمرة بعد فهذا يسمى حينئذ مفرد لأن كونك تأتي بالعمرة بعد الحج هذا لا يلزم من دم لا علاقة له بالحج. وهذه التي يفعل كثير من المغاربة لصعوبة السفر عليهم فالسفر واحد يجمعون فيه بين العمرة والحج ولا يلزمهم دم. خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جاوزنا. وعند أبي حنيفة أفضلها القران ثم التمتع ثم الإفراد. وعند أفضلها التمتع ثم القران ثم الإفراد والأخيرة. أحمد بن حنبل تقريبا قوله عكس قول مالك والشافعي
يعني عكس مباشرة بالترتيب. أركان الحج اللي هو 4 أركان ذكرناها من الإحرام. الركن الثاني ما هو؟ السعي الصفا والمروة. الركن الثالث الرابع الإفاضة. طواف الإفاضة. هذا هو. فمن ترك واحد من هذه الأركان فقد بطل حجه. الشيخ مقرر مع المرأة اللي ماتت بعد عرفة الحج. شكون؟ المرأة التونسية اللي ماتت بعد عرفة، بعد الوقوف بعرفة. إن شاء الله ربي يتقبل منه. تبع يوم القيامة الملبية إن شاء الله ربي يتقبل منه. مقارنة بين التقسيم بالنسبة هناك مسألة ذكرتها لكم خلونا الحادث الجانبي. ثم المسألة ذكرت لكم في باب الصلاة أن هناك شيء، الفرض والركن شيء واحد في الصلاة. نعم. والسنة المؤكدة في الصلاة إذا نسي الإنسان ماذا عليه؟ سجود قبل. هناك في المصطلح، وهذه مسألة احفظها جيدا، المالكية والشافعية والحنابلة المذاهب الثلاثة كلهم عندهم لا فرق بين الركن والواجب. والركن والواجب والفرض والمكتوب والحتم كلها كيف في جميع الابواب، ما عدا باب الحج وحده يفرقون فيه بين الركن والواجب والفرض. الواجب والفرض خليه في زاويه، يعني ثم فرق بين الركن وبين الواجب. فالركن عندهم لا يجبر، يعني انا نسيته مثل فرائض الصلاه. والواجب والفرض عندهم ان نسيه يلزمه دم. فهمت؟ هنا مثلا الصلاه الفرائض فيها لا تجبر، وكذلك الاركان لا تجبر، السنن فيها تجبر، والمندوبات لا شيء فيها. الحج عندك الاركان لا تجبر والواجبات تجبر. اذا يمكن اعطيتكم مقارنه، يمكن نقول السنن في الحج مقارنه لماذا؟ بالواجب. لا، السنن في الحج الواجبات في الحج مقارنه للسنن في الصلاه. هذا السنن الحج مقارنه للمندوبات في الصلاه لا شيء فيها. واجبات الحج الإحرام من الميقات، هذا واجب. الإحرام من الميقات هذا واجب. المواقيت سنذكرها إن شاء الله تعالى. لا يجوز للإنسان أن يتجاوز الميقات إلا وهو محرم. المواقيت سنذكرها بعد بعد. طواف القدوم بالنسبة لغير أهل مكة كلهم واجب عليه، حتى في السعودية. التقسيم الاستعمالي ليس معتبرا شرعا. في الأحكام هذه لا فرق بين اليتيم جدة تدخل المواقع، حتى جدة لا فرق بين اليتيم جدة أو يتيم بلاد من السعودية ليست في مكة وبين يتيم من بلاد أخرى شاسعة في الأحكام. أهل مكة وحدهم هؤلاء ليس عليهم طواف القدوم، أما غيرهم فيجب على كل من قدم قبل أن، ولكن شروط 3. الشرط الأول أن يكون لسان غير متمتع، والشرط الثاني أن يكون لا يضايق. إذا كان مثلا قدم في اليوم الأخير، قدم مثلا في ليلة 8 و9 المكي، هو يريد أن يذهب عرفة حتى لا يضيع عليه ليلة 9 مثلا هي التي يضيق الوقت، يخاف أن يضيع عليه وقوف عرفة، في حين يسقط عنه طواف القدوم يكون غير واجب عليه. وهذا هو الشرط الأساسي. ثم شروط أخرى لا تحتوي لنا ذكرها خالد المختصر، وأهمها هو هذا الشرط أن من ضاق عليه وقت يسقط عنه طواف القدوم. يعني هي كان ضاق عليه وقت بدون تفريط، من يقدم مكة ويقضي وقت طويل في مكة وبعدين يعني لا يطوف، هذا مفرط عليه دم يسموه دم. وصل السعي مباشرة بطواف القدوم، يعني إذا ما تأتي بطواف القدوم السعي ركن ولا ما هو ركن؟ السعي ركن. عندما تأتي بطواف القدوم يجب عليك أن تقرن السعي به مباشرة. السعي ركن، ما نتكلمش عن ركن، لكن إقرانه بطواف القدوم هذا واجب. إقرانه بطواف القدوم هذا واجب. المشي في الطواف وفي السعي هذا واجب للقادر، يعني شخص قادر على المشي يمشي. أما شخص عاجز من شخص كبير وغيره يلقى شخص الكرسي، هذا يطوف الكرسي. ركعة الطواف إذا كان الطواف واجبا أو ركن، ركعة الطواف واجب. الثاني إذا كان الطواف واجب وكان ركن مثل ماذا؟ مثل الطواف الإفاضة، هذا واجب مثل ماذا؟ طواف القدوم. قدرنا هنا طواف القدوم حرم جيدا، لازم الإنسان يكون ركعة الطواف إذا كان الطواف واجب أو ركن، لأن ركعة الطواف تابع إلى الطواف. إذا كان الطواف مندوب مثلا كالطواف الإفاضة، طواف الإفاضة هذا يقوم بالحجاج الآن في هذه الأيام، كل واحد على الخروج يمشي من آخر عهده طواف الوداع. طواف الوداع هذا عند مالك مندوب، عند مالك أنه مندوب. ما فيش ركعتين.
ركعتين في مندوبتان. الركعتان اللي هما حكم الطواف، هما فيما خلاف، راهو فيهم خلاف، لكن الصحيح أن الركعتان اللي هما حكم الطواف. النبي صلى الله عليه وسلم لما طاف قال له عمر رضي الله عنه: لا تركعوا يا رسول الله خلف مقام إبراهيم. قال له عمر: بعد نزل عليه واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، أو قراءة نافع: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فصلى خلف مقام ركعتين. هاتين الركعتين إذا كان الطواف واجب فهما واجبتان، وإذا كان مندوب فهما مندوبتان على الصحيح. التلبية عند الإحرام وأفضلها تلبية النبي صلى الله عليه وسلم. هناك تلبيات كثيرة في الصحابة، رويت عنهم سير كثيرة. الصحابة عندهم شعور على اساس نحن ناقص عندنا، ثم الشعور موجود في قلوب الصحابة ليس عندنا، وبه يفاوقنا. ثم الشعور بمحبة الله سبحانه وتعالى. إذا كان أحد يثني على الله يختار أحسن وأفضل الألفاظ يثني على ربه به، ويبالغون في الثناء عليه، حتى أنه قبل أن يأمرهم السلام بالتشهد الخاص كانوا بالصلاة يقول: اللهم سلم على الله وعليه السلام، فيسلمون على الله عز وجل. اختاروا له أفضل الألفاظ. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا هذا فإنه هو السلام ومنه السلام وإليه يعود السلام سبحانه وتعالى. هذا من محبته بالله سبحانه. كان عبد الله بن عمر يلبي تلبية خاصة بكثير بالثناء على الله سبحانه وتعالى، لكن أفضل هذا كله تلبية رسول الله. ولبيك ما معنى لبيك؟ شكون يعطيني معنى لبيك؟ لبيك مصدر تابع له، معناها إجابة يعني إجابة مكررة، إجابة بعد إجابة. ثم فرق بين كونك نقول لك مثلا يا زيد أو يا عمرو فتقول لي نعم يعني أجبتني، لكن إذا قلت لبيك يعني أنا أجيبك، وإذا دعوتني مرة أخرى فأنا أجيبك وأجيبك وأجيبك، يعني إجابة لك بعد إجابة. وهذه استجابة التي جاء إبراهيم وأذن في الناس بالحج يأتوك أذن، معناها نادي، فأنت تقول له لبيك يا إبراهيم يعني أجيبك إجابة بعد إجابة. هذا هو. وكان الصحابة رضي الله عنهم كثيرا ما يقولونها لرسول الله صلى الله عليه وسلم في تلبيته. دائما المحبوب الذي تحبه هذا هو، تجيبه بالكلمة هذه، وغيره تقول نعم أو آتيك. فالكلام العربي له دلالات. نعم. جيب معاملات اليوم، جيب لي كلمة عربية. لبيك. إذا كان شخص الآداب تحبه مثلا أبوك أو أمك أو الزوج أو الزوجة، شخص يعني تقدره وتقول له لبيك. لبيك. يعني يجيبك بعد إجابة بعد إجابة. تلبية أفضلها لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. نعمة لك والملك. هذا هنا سقطت منه الكلمة لا شريك لك. زيدوا. لا شريك لك. زيدوا إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا شريك لك. التلبية هذه لكن تلبية جيدة من ناحية الحكم. الحكم أن التلبية إذا تركتها أول الإحرام يلزمك دم، هي متى تجب؟ التلبية أول الإحرام عند النية تقول لبيك، إذا لم تلبي في الوقت هذا لازمك دم. أما بعد هذا تبقى دائما تجددها كلما تجددت حالة، ولكن على وجه الاستئنان فقط، هي إنما تجب أول الإحرام، تلبية أوله. الركن السابع ولهذا ذكرت هنا عند الإحرام نزول مزدلفة. نزول مزدلفة هذا واجب. نزول مزدلفة واجب، يعني يجب عليك أن تنزل عند المزدلفة. لا، المبيت ليس واجبا. المبيت هو الواجب، هو حط الرحال. حط الرحال هو الواجب. نزول عند المزدلفة. المراد بها حط الرحال، يعني مثلا إذا كان شخص سيارة يعني يطفئها أو يجلس، هذا حط الرحال. هذا يجلس قليلا، هذا اللي حط الرحال يسمى واجب. يجلس إنسان يصلي صلاة المغرب والعشاء هذا واجب. لكن إذا كان الإنسان عنده مثلا مع عائلة أو ضعيف أو مرأة ونحو ذلك يؤذن لهم شرعا أنهم يخرجوا بالليل ويصيرون بنا في الليل. أما القادر فالأفضل له ليس واجبا، لكن الأفضل له أن يبيت في مزدلفة والصباح يصلي الصبح ويعتكف المشعر الحرام ويذكر الله عز وجل حتى يكون طلوع الشمس قريب، ثم بعد ذلك يركب. لكن مع الأسف أن كثير من هذه السنن الآن نظرا لآلات النقل موجودة والضغط كثير لا يتأتى الإنسان يقوم به، مثل الوقوف بالمشعر الحرام صعب، تأتيك مثل الناقلة تنقلك، وليت الإنسان كان قادر ويكون يعرف الأرض يمشي وهذا ليش يخلي عن الأمور هاي كلها. غير مواصلات. هذا اللي يبدأ صحيح.
سهل كلمة سهلة جدا على شخص صحيح. 7 كلمات سهلة جدا على شخص صحيح. عادي ساعة نقطعها فيها مش لدرجة نقيه أسهل. لأنك متابعة النبي صلى الله عليه وسلم في الحج شيء كبير جدا. كله بصراحة. نعم. النزول في المزدلفة، المبيت بمنى في أيام الرمي، هذا كذلك واجب. يومين. هذا المبيت واجب. 3 ليالي بمنى. معوش 3 ليالي. 3 ليلات ولا ليالي؟ لا، سواء قد 3 ليلات وليالي. هو المبيت واجب ليلتين فقط. ليلتين فقط. نعم، فمن تعجل في يومين. المتعجل. فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لكن إذا لم تتعجل يجب عليك أن تبيت. ولكن حد منى شرعا ما هو حد منى؟ لو قال لك حد منى هي الجمار، آخر جمرة تلي جيت مكة، لازم تبيت من عند الجمرة فيما بعدها. لا تبيت في المباني التي هي بعد الجمرة من جهة مكة. فهمت؟ فالمبيت الحدود الشرعية ما بعد الجمار يعتبر خارج منها. فأنت تبيت الجهة التي تلي مكة، تبيت بالجمار فما بعدها في غير الجهات التي تلي مكة. هذا المبيت يجب على الإنسان. ما في شيء موت الجمار جبل. لا، لكن بعد إذا كان بعد الجبال لا تبيت. فهذه تسمى حدود من بمكة. التجرد من اللباس، وأكيد أن المبيت من ترك الحكم عليه دم. يترك تبيت ليلة واحدة يسمى كدم. ليلة واحدة، ولكن انتبهوا جيد، ليلة واحدة إذا لم تتعجل. إذا تعجلت انتهى سقطت عنك الليلة الأخيرة. لكن إذا كنت ما زلت تريد أن ترمي اليوم الثالث فلا تتعجل. الأيام التي ترمي فيها لابد تبيت بلياليها في منى. الله ما يرخص له. ينزل إلى مكة ويرجع. في النهار تخرج لكن المبيت ترجع. تنزل إلى مكان آخر، كل مكان تجد تشيل، لكن تبيت دائما. التجرد من اللباس المخيط، وهذا سنة التفصيل. حلقة والتقصير عند التحلل. التقصير هو الأفضل والحلق. الله أغفر. محلقين 3 مرات. اللهم قيل يا رسول الله المقصرين، قالت والمقصرين. فالحلق هو الأفضل. هذا بالنسبة للرجال. أما المرأة تقطع مثل قدر أنملة. هذا قدر الأنملة تقطع من شعرها. حتى في العمرة كل تحلل تقطع قليل من الشعر من رأسه. تقصير لها أفضل. رمي الجمرات هذا كذلك واجب. من ترك الرمي بالكلية ولو ترك حصاة واحدة عليه دم. هو إذا تركت الرمي فعليك دم، وإن تركت كذلك حصاة فعليك الرمي. الطهارة وستر العورة في الطواف واجب، لكن في السعي ليست واجب، مندوبة فقط. يعني يمكن الإنسان كان متوضي مثلا يصلي ركعتي الطواف وانتقض وضوءه، يمكن أن يسعى بدون وضوء، لكن هذا ليس هو الأفضل. الأفضل دائما أنه يتوضأ في السعي. شيخ حتى جابوا درس مع الطواف، يبدأ متوضئا قبل الوضوء، اخترنا رجل كبير مش وقت يواصل. لا هذا ليس هو. ربما يوجد قول عند بعض العلم. قول عند أهل العلم. عند كلمة كثيرة جدا. قول عند التخفيف على الكبار فقط مش على الناس. لا أراني عندي توكالي تسمى التخفيف. عندنا مشكلة يسمى مشكلة التخفيف. هذا التخفيف لا يفتي به إلا العلماء. أنا مانيش مناقشك أنت، لكن ناقش النقطة هذه بالنسبة حتى الآن تشيع عند كثير من الدعاة. التخفيف وهناك أشياء يكون التخفيف في ترك التخفيف بها. أشياء التخفيف هو يسمى التكليف. احنا عندنا في الشرع كلمة تسمى ماذا؟ التكليف اللغة ما معناه إلزام ما فيه كلفة. الكلفة هي المشقة. فهذه الكلفة إذا تركتها فإنها قد تؤدي بك إلى كلفة أشق من الخلود في النار. فهناك بعض المسائل أنت ترى أنك تحسن إلى الشخص تخفف به، ولكن أنت وقعت في كارثة. فوت المصلحة، كان أولاد يرتكب بعض المشاق لينال مصلحة كبيرة من تترك المشاق. فليس فقط في النقطة هذه، لكن هي مع الأسف نحن زماننا أصبح الناس أو كثير من الناس غرضهم وتحقيق أكبر متعة في الدنيا. هذا هو أكبر، ولا تفوت لهم متعة في الدنيا. ولو كان فوات متعة يلاحظون أن متعة يسيرة تضيع عليه، هذه يضيع من أجلها كثير من فرائض الله سبحانه وتعالى. وهذا لا يسمى تخفيف، هذا يسمى مشقة. الأصل من الإنسان تخفيف دائما ينظر فيه العالم. العالم هنا ينظر
إذا رأى أن الفعل هذا مندوب فقط، أن هذا الفعل مثلا مندوب وليس فيه ترغيب شرعي، وقد يؤدي الإنسان إذا فعل هذا الفعل قد يؤدي به أنه يمرض يتعطل بعد مرضه عن فرائض أخرى وسائل الخير، يقول لك هذا الأفضل لك أنك تترك هذا الفعل وتفعل فعل آخر. أما شخص مثلا جاهل يقول لك أنا خفف على هذا في مثلا الوضوء أي مشقة على شخص طاف بالكعبة المشرفة 3 أشواط انتقض وضوءه، يخرج يمشي يتوضا ويجي يطوف. لماذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الطواف كالصلاة إلا أن الله أباح به الكلام. الطواف كالصلاة إلا أن الله أباح به الكلام. العام اتصل بي أحد الإخوة كان حاج ومعتمر وقال لي الزوجة راهي حصل لها ناقته عندها، لا قال لي خرجت الولد في الفندق ورجعت، هل تبني على الطواف؟ قلت لا، قطع البناء كما إذا قطعت الصلاة وخرجت الولد ومكان آخر ورجعت لا يمكن أن تبني على رجل، تبدأ من جديد. فالعبادة تخفيفها الكثير من الحالات يكون مضر. حتى التجرد من اللباس تجاوز المخالف، الطهارة وستر العورة. ومن أخل بواحد من هذه الفرائض وجب عليه هدي. الهدي ما المراد به؟ رمي الكرم. الهدي بعيد يشمل الذكر والأنثى، أو بقرة أو شاة معزن أو ضأن. المعز اسم الجنس والماعز اسم اللي ماعز. تقول هذا ايش عندكم كلمة؟ ماعز. تقول ماعز. ماعز غير لغة صحيح. ماعز يطلق على الذكر أو الأنثى من المعز. والمعز تطلق على الجملة 8 أزواج ومن الضأن 2 ومن المعز 2 ولا ذكرين حرم ومن الإبل 2 من البقر 2. المعز يسمى. شيخ سؤال شيخ. السؤال إذا كان تفضل بسرعة لأن نحب السيرة مقربة شوية. في الأضحية أفضل الأضاحي هو ذكر الضأن ثم أنثاه ثم ذكر المعز ثم أنثاه ثم الإبل ثم البقر. لكن هناك من يقول أن أفضل أكيد هذا إن شاء الله سنقرأ الأضحية وراء ثم بحث موجود في الصفحة في الأضحية عندي أحكام الأضحية وشروط الأضحية. أحكام الأضحية وشروط الأضحية بحث عمل تصغير في أحكام الأضحية. نحن سنقرأ إن شاء الله قريبا. هناك محظورات محظورات على المحرم: قتل الصيد البري يعني لا يحرم قتل الذباب، قتل الحمام، لبس المخيط للرجال هذا حرام كذلك. المخيط يعني كل شيء يعني مفصل على الجسم. ستر حرام. محظور معناها حرام. نعم. ستر الرجل وجهه ورأسه ما يعد بساتر هذا كذلك حرام. ورأسه ما يعد بساتر هذا كذلك حرام. وهناك ما يعد بساتر حتى ولو كان طين، فقهاء يضربون الطين كل شيء يعد بساتر هذا حرام عليه. لا المرأة سنأتي عليها إن شاء الله. ستر الرجل وجهه ورأسه ما يعد بساتر. تغطية الوجه ولبس القفازين بالنسبة للمرأة، لا تغطي وجهها ولا تلبس قفازين، هذا في حرامها يحرم عليه. يقال إذا كانت تلقت أجانب وكانت فيها جمال فالأفضل لها أنها تدلي بعض ثوبها على وجهها، ولكن لا يجوز أن تغطيه بخمار. تنقب لا يجوز في الإحرام. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكره في حديث في حجة الوداع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسير من علامات قرب مزدلفة لمنى، وكان يردف الفضل من العباس. الفضل هذا أبوه العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم. كان يردف الفضل من العباس. فجاءت مرأة من خلعم، وكانت رائعة الجمال، وكانت تسأل النبي صلى الله عليه وسلم، فجعل الفضل ينظر إليها وجعلت تنظر إليه، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل عنه. فلم يمر النبي صلى الله عليه وسلم هنا بتغطية وجهها ولكن الصرف. وهذا فيه دليل واضح غير خاص بالحج عموما، أن من أرى من امرأة أجنبية ومرأة أجنبية رأت من رجل أجنبي ما يعجبها يعني تتلذذ بالنظر إليه، يجب عليها أن يغض، ولا يجب على الآخر أن يغلق عليه بابه. لأنه هذا ليس خاصا بالوجه، يعني يحصل بالمشي ويحصل بالملبس ويحصل بقدر اللسان وغيره. وكل إنسان وجد ما يعجبه فيجب عليه يغض بصره، ولا يجب على الطرف الآخر أن يسكر، لأن من فعل ما يجب عليه لا يمكن له بزائد عليه. هو ماذا يجب عليه؟ أن يستر عورته بالضوابط الشرعية المعروفة.
بعد هذا يصبح كل إنسان مخاطب بحسبه. فالنبي صلى الله عليه وسلم جعل يصرف وجه الفضل رضي الله عنه عن هذه المرأة. تغطية الوجه ولبس القفازين بالنسبة للمرأة، استعمال الطيب، وهذا كثير في أدلة كثيرة، مثلا في الصحيح حديث بلال رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خطب يوم العيد وقف على النساء ووعظهن وذكرهن، يعني يخطب النساء خطبة خاصة. نعم. ويحثهن على الصدقة. يقول بلال: فتجعل المرأة تنزع من حليها وتضع لبلال رضي الله عنه يجمع في حلي الذهب. وكان يقول النساء مكتحلات بلاد. فهذا دليل على أنه رأى أعينهن. رأى أعينهن. وإن كان دائما تغطية الستر دائما ولو بتغطية الوجه هو الأفضل، هذا لا خلاف فيه، أحرام على سبيل المنكر، فنكرانه لا وجه له. استعمال الطيب هذا كذلك حرام على الرجل وعلى المرأة، والاتهام كذلك حرام على الرجل والمرأة، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. استعمال الدهان يعني زيوت الطيب، وانك تدهن شعرك او بدنك، هذا حرام. نعم شوي جيل. القاء الوسخ من البشره، هذا هو رفض لا يجوز. حتى تقديم الاظافر هذا كذلك حرام. قص الشعر حرام. ومن فعل شيئا من هذه المحظورات لزمت الفدية، وهي الفدية الله تعالى ذكرها على فدية من صيام أو فدية من صيام أو صدقة أو نسك. فدية من صيام أو صدقة أو نسك. فدية من صيام هي شاة، النسك هو شاة أو بقرة أو بعير. وصيام 3 أيام وطعام 6 مساكين. هذا سيأتيكم إن شاء الله بالمتن. المسالك يوضحها. هو النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها في حديث من مجرة النبي صلى الله عليه وسلم فسر له الآية: فسيقول لكم شاة فأعلى أو 3 فصومي أو 6 مدين طعيم، يعني إطعام 6 مساكين كل واحد تعطيه مدين، يعني حفلتين من الطعام. وصيام 3 أيام، أو شاة فأعلى شاة وبقرة أو بدنة هي البدن، هي الإبل. البدن في اللغة هي الإبل، تقاليد الخاصة. الاستمتاع بالنساء هذا حرام. والجماع مفسد للحج إذا وقع قبل عرفته وبعدها، يعني شخص حج مع زوجته فإذا جامع بعد إحرامه قبل عرفته وبعدها وقبل رمي جمرة العقبة فحجه باطل، يعني يبطل إذا حصل الجماع بعد الإحرام وقبل جمرة العقبة. فإذا رمى جمرة العقبة يبقى الجماع حرام عليه حتى يأتي الطواف الإفاضة. لكن لو جامع قبل أن يأتي الطواف الإفاضة فنقول له عليك دم وحجك غير باطل. لكن قبل جمرة العقبة إذا حصل الجماع فقد فسد الحج، يعني بطل. والحج إذا فسد ماذا يفعل؟ يخرج منه ويذهب إلى أهله يتم حجه. الله تعالى ماذا قال؟ قال: وأتموا الحج، سواء كان فاسد وكان صحيح يجب إتمامه. إذا من المسائل يذكرها الفقهاء، ذكرتها لكم ربما تلزم بالشروع. هناك مسائل تلزم بالشروع، يعني لما تدخل فيه ما تجب تخرج منها حتى تكمل. وهناك مسائل لا تلزم بالشروع، نظمها ابن عرفة تكتبوا لكم. صلاة وصوم ثم حج وعمرة. صلاة وصوم ثم حج وعمرة. صلاة وصوم ثم حج وعمرة. طواف، عكوف، وائتمام تحتما. صلاة وصوم ثم حج وعمرة. طواف، عكوف، وائتمام تحتما. وفي غيرها كالوقف والطهر خيرا. فمن شاء فليقطع ومن شاء تمم.
من شاء فليقطع ومن شاء تمم. صلاة وصوم ثم حج وعمرة طواف ووقوف واتمام تحتم. وفي غيرها كالوقف والطهر خيرا فمن شاء فليقطع ومن شاء تمم. الصلاة والصوم والحج والعمرة والطواف والاعتكاف هذه الأمور. والائتمام يعني لما تدخل مع الإمام في الصلاة لا يمكن أنك تسلم وتخرج أو ترفض نيته وتكمل وحدك. ما الإمام أطال الصلاة لا يمكن أنك تخرج عنه وتكمل صلاتك وتخرج، تكون صلاتك باطلة. فالائتمام يلزم بالشروع. صلاة وصوم ثم حج وعمرة وطواف ووقوف واتمام تحتم. وفي غيرها كالوقف والطهر خيرا فمن شاء فليقطع ومن شاء. الوقف مثلا يمكن انك تبقى قاعد تداوم طالب العلم شهر وشهرين او عام، فيلزمك اذا وقفتها يمكن نقول هذه الارض وقفها مسجدا 5 سنوات وبعدين ترد لك. فالوقف لا يلزم به التأبيد، وهذا سنقرأ ان شاء الله في باب الوقف. والطهارة كذلك يمكن تبدا تتوضا وبعدين يخطر بالك حاجه تريد ان تعملها قبل الوضوء، تترك الوضوء وتترك الخروج، فلا يلزم بالشروع. الوقف والطهر هذا محمد بن عرفة تونس. الوقف والطهر خيرا فمن شاء فليقطع ومن شاء تمم. والجماع مفسد للحج إذا وقع قبل عرفته وبعدها وقبل رمي جمرة العقبة وطواف الإفاضة. فإن وقع بعدهما أو بعد إحداهما لزم منه الهدي كما يلزم الهدي فيما دون الجماع من الاستمتاع إذا لم يحصل منه. يعني شخص في الحج قبل ونحو ذلك، نعم، هذا يلزمه هدي. وتبقى هذه الأشياء حرام عليه إلى أن